السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا يوم جديد، فيديو جديد. سمحوا لنا طولنا لكم بزاف صراحة، لأن كان بإمكاننا نبارطاجيو معكم بزاف اللعيبات، ولكن ال moral صراحة ما كاينش. اليوم بغينا نبارطاجيو معكم هاد البياسة هادي، قلت ضروري نبارطاجي معكم الناس اللي كيبغيو شي حاجة متميزة بالنسبة للصيف، الناس اللي عزيزين على المعراس ويكونوا في احسن حله. اليوم غنقدموا لكم واحد القفاتين top top ديال ال top صراحة، كله خدمة المعلم. نتمنوا انه الى الاعجاب ديالكم وما نطولوش عليكم ونمشيو بالزربه باش نوريكم القفايطين، نكونوا خفاف ظراف عليكم. بسم الله. عندنا البياسه هي هذه الكخاب، كله مخدوم بخدمة الايد، خدمة المعلم بالايد، ومنبت بالعقيق. صراحة la pièce خطيرة. سير زعما شوية الماء. قفيطين كيبقى التميز ديال بصح الجديد. الناس ما عزيز على غير التميز، ماشي اي واحد غيقدر يلبس هاد القفطان، لان الثمن ديالو كيطلع شوية غالي. المهم شي وحده باغا تكون هي ال top شي عراسيه، مرحبا بها. وسمحوا لينا الا غبرنا لكم، راه صراحة لظروف. البياسه perlage، كلشي عقيق première qualité، مخدوم الصمت من première qualité، بياسه خطيرة. كاين شي ملاحظة عطيوهم لينا، كنتمنوا انكم تزيدوا تدعمونا اكثر باش نبقاو نبارطاجيو معكم. كاين شي لعيبات جداد ان شاء الله غنبارطاجي. هنا درنا واحد الباندا في الكميمات، هادشي قرب عندي هنا، درنا هاد الباندا هنايا في الكمام باش ندير واحد الراقي. déjà درنا بطلنا لكم هنا لداخل، وهنا درنا التبطين ديالو من الداخل في هذا اللون هذا. حاولنا نبطلو غير الضوغات لانهم اللي كيبانو القدام. قفيطين تيبقى موديل جديد، وصراحة غندير معكم واحد اللعيبة زوينة. غادي تحاولوا تبارطاجيو هذا الفيديو هذا، الا وصلتوه ما غاديش نقول لكم 100 K ولا 100 K، توصلوا 30 K غادي نعطيكم جلابه gratuite. توصلوا la vidéo، حاولوا تبارطاجيوها ال maximum، توصلوها ل 30 K غنعطيكم جلابه فابور. غنختار لكم جلابه القيمة ديالها تقريبا كدير شي 1100 درهم، وغادي ندير لها القرعة. وما تطيحوش في نفس الخطا اللي طاحت فيه السيدة من البرنوصي، اللي ما كانتش متوفيه الشروط اللي طلبنا منها وما فازتش معنا بالجلابه، مع العلم كانت هي المحظوظه بالجلابه. المهم توصلوا la vidéo 30 K غادي نحط لكم جليبه ان شاء الله، واللي جات فيها بالصحة والراحة. حاولوا تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم. la pièce هي هذه، كنتمنى انها تكون عجباتكم وعطيناكم شي اضافه. بالنسبة للناس اللي عندهم قفيطنات وباغيين يخيطوا ما عرفتش يخيطوا، نحاول كنتمنى نكونوا عطيناك زعما شي اضافه ولا فكرة على شي لون كيفاش تخيطيه ولا الثوب. la pièce خطيرة، ولكن ماشي كلشي غيقدر يخيطها لان تطلع شوية مكلفة الثمن ديالها، لان كلها مخدومة خدمة معلم بالايد، والعقيق كله première، الصمت هو première، وهذا الشيء اللي كاين. وكنتمناو انها تكون عجباتكم، وشكرا شكرا شكرا بزاف. وسمحوا لينا الا كنطولوا عليكم، راه اللي ضروري شي حكام اللي ما كيكونش ال moral صراحة ما كتكونش هو هذاك، mais كانوا بزاف الحوايج خاصنا نبارطاجيهم. الخير جاي القدام ان شاء الله كيف كنقولوا ديما. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.